لو الشباب أتقن فن الصبر. هو الصبر فن؟ الصبر فن وتعود. ازاي اتعود ان انا اصبر؟ انت عارف كنا زمان واحنا شباب كده، كان يجي يقول لك مثلا ايه، انت بتصطاد؟ تقول له انا ما اعرفش اصطاد. يقول لك طب روح اصطاد اتعلم فن الصبر. طب انا ما اعرفش اصطاد، خلاص روح اقعد مع حد بيصطاد. تروح تقعد اول مره، قاعد ساعه اتنين تلاته اربعه، يا عم انا زهقت. فكان راجل حكيم والله، ربنا يرحمه ويغفر له ويسامحه، يقول لي لا اصبر، خليك قاعد ما تزهقش. بعد فتره اتعودت ان انا اصبر، وان انا القعده بتاعتي ما تزهقنيش، ان انا استفاد منها، لغايه ما بقى عندي فن الصبر. فن الصبر ده فن كبير، لو اتعودت عليه هتلاقي حياتك كلها جميله وحياتك كلها هتمشي. لازم تتقنوا فن الصبر او قبل اي فن تاني عشان تؤجروا عليه لو